رقت عيناي شوقا ولطيبة ضرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدى يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا أبا الزهراء بالذي صلاة لا تخيبنا يا سيدي في حضراتنا يا سيدي في حضراتنا जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा जी आपने।